الرحيم. نواصل. تفضل الشيخ. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله: وأكثر مدة النفاس وهو دم تلقيه الرحم للولادة وبعدها، وهو بقية الدم الذي احتبس في مدة الحمل لأجله، وأصله لغة من التنفس، وهو الخروج من الجوف أو من نفس الله كربته أي فرجها 40 يوما، وأول مدته من الوضع، وما رأته قبل الولادة بيومين أو 3 بأمارة فنفاس وتقدم، ويثبت حكمه بشيء فيه خلق الإنسان، ولا حد لأقله لأنه لم يرد تحديده، وإن جاوز الدم 40 وصادف عادة حيضها ولم يزد، أو زاد وتكرر فحيض إن لم يجاوز أكثره، ولا يدخل حيض واستحاضة في مدة نفاس، ومتى طهرت قبله. طيب، ذكر المصنف هنا رحمه الله أولا تعريف النفاس. قال: دم تلقيه الرحم للولادة وبعدها. ثم قال: وهو بقية الدم الذي احتبس في مدة الحمل لأجله، يعني أن هذا الدم كان محبوسا مدة الحمل ثم خرج عند الولادة. وأصله لغة من التنفس، وهو الخروج من الجوف أو من نفس الله كربته أي فرجها. قالوا: وهذا ظاهر، فإن النفاس إذا نفست فإنها تعتبر هذا من تفريج الكرب، ولذلك ذكره الفقهاء رحمهم الله معدودا ضمن الأمراض المخوفة. يعني لما يتكلمون عن المرض المخوف يعدون منه المرأة حال وضعها حال نفاسها. قال: 40 يوما، يعني مدة النفاس 40 يوما. دليل ذلك حديث أم سلمة رضي الله عنها: كانت النفساء تجلس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم 40 يوما و40 ليلة. قالوا: وهذا قول أكثر أهل العلم. ثم تكلم عن أول مدته، قال: من الوضع. ويقول الفقهاء رحمهم الله: سواء خرج الولد كله أو بعضه، يعني خرج الولد كله أو بعضه، فإن متى خرج هذا الولد أو خرج بعضه فإنه يعتبر هذا بداية مدة النفاس. وما رأته قبل الولادة بيومين أو 3 بأمارة فنفاس وتقدم. سبقت معنا هذه المسألة، يعدونه نفاسا ولا يحسبونه من المدة. ويثبت حكمه بشيء فيه خلق الإنسان، يعني حتى نحكم بأن هذه المرأة نفساء أو ليست نفساء لا بد أن يكون هذا الذي وضعته فيه خلق الإنسان. قالوا: وما يثبت فيه خلق الإنسان بأن يكون مضغة تبين فيها خلق الإنسان بأن يكون له 81 يوما فأكثر. قالوا: والواقع يقول لا بد أن يكون له 90 يوما، لأن ما قبل المضغة إما نطفة أو علقة أو مضغة لم يتبين فيها خلق الإنسان فهذه لا حكم لها، ولا حد لأقله، يعني ليس هناك حد، لأن حددنا أكثره ب40، فأما أقله فليس له حد. قالوا: لأنه لم يرد تحديده، يعني في النصوص الشرعية. قالوا: وقد روي أن امرأة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولدت ولم تر دما وسميت بذات الجفوف أو الجفوف، يعني أنها يسمونها الفقهاء الولادة العالية عن الدم. وإن جاوز الدم 40 وصادف عادة حيضها ولم يزد، أو زاد وتكرر فحيض إن لم يجاوز أكثره. يعني لو كان نفاسها 40 ثم رأت الحيض بعد ذلك، فمتى نحكم بأن هذا حيضا؟ إذا كان بعد مدة النفاس وتكرر 3 مرات كما سبق تقريره. ولا يدخل حيض واستحاضة في مدة نفاس. فالمرأة التي تكون مدة نفاسها 40 فما رأته متخلل 40 ولو كان له صفة الحيض فإنه لا يعتبر حيض. قال: ولا يدخل حيض ولا استحاضة في مدة النفاس، بل هذه 40 كلها مصروفة إلى النفاس. نعم، تفضل. صلى الله عليكم. قال: ومتى طهرت قبله أي قبل انقضاء أكثره تطهرت أي اغتسلت وصلت وصامت كسائر الطاهرات كالحائض إذا انقطع دمها في عادتها. ويكره وطئها قبل 40 بعد انقطاع الدم والتطهير أي
النساء. قال أحمد: ما يعجبني أن يأتيها زوجها، على حديث عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه. فإن عاودها الدم في 40 فمشكوك فيه، كما لو لم تره ثم رأته فيها. تصوم وتصلي أي تتعبد، لأنها واجبة في ذمتها بيقين، وسقوطها بهذا الدم مشكوك فيه. وتقضي الواجب من صوم ونحوه احتياطا ولوجوبه يقينا، ولا تقضي الصلاة كما تقدم. نعم. يقول: متى طهرت قبله، يعني قبل انقضاء أكثره. امرأة نفساء طهرت ل30 أو ل20، يقول: فإنها تعتبر طاهر، تغتسل وتصلي وتصوم كسائر الطاهرات. ويستدلون فقهاء المذهب لذلك بقول علي رضي الله عنه: لا يحل للنفساء إذا رأت الطهر إلا أن تصلي. وهذا الأثر موقوف عليه. والإمام أحمد قيده بما إذا انقطع دمها يوما فأكثر. يقول: لابد أن نحكم بأنها طاهرة إذا انقطع دمها لدون 40 بأن يستمر انقطاعه يوما فأكثر. فمفهومه أنه إذا كان انقطاعه لأقل من يوم فإن ذلك ليس بطهر، لأن احتمال المرأة ترى الطهر، يعني احتمال أن المرأة ينقطع دمها ثم يعود الدم مرة أخرى. قال: كالحائض إذا انقطع دمها في عادتها، فإنها تعتبر ذلك إيش؟ طهر ولا طهر. ويكره وطئها قبل 40 بعد انقطاع الدم والتطهير. يعني يقول الآن: إذا انقضت 40 وانقطع الدم وقبل أن تتطهر، يعني قبل أن تغتسل، فما حكم وطئها؟ قال: مكروه. قال أحمد: ما يعجبني أن يأتيها زوجها، على حديث عثمان ابن أبي العاص. قالوا: وهو ذكره هنا في الحاشية: لا تشوفن في دون 40، يعني كان يقول لنسائه يعني لا تتشوفون لهذا الأمر دون 40. وهذه المسألة من المفردات كذلك. فإن عاودها الدم في 40 فمشكوك فيه، يعني إن عاودها بعد أن رأت إيش؟ رأت الطهر ثم عاودها الدم ورجع إليها، قال: فيحكم بأن هذا الدم مشكوك فيه، كما لو لم تره ثم رأته فيها، يعني كما لو لم ترى دما ثم رأته في هذه 40. إيش يترتب على هذا؟ أننا نعدها في حكم الطاهرات، تصوم وتصلي أي تتعبد، لأنها واجبة في ذمتها بيقين، وسقوطها بهذا الدم مشكوك فيه، وقد تقدم تعليلهم بهذا في مسألة المبتدأة كذلك. وتقضي الواجب من صوم ونحوه احتياطا ولوجوبه يقينا، يعني تصوم وتصلي، ثم إذا كانت صامت في هذا الوقت شيئا واجبا فإنها تعود تقضيه مرة أخرى. قال: ولا تقضي الصلاة كما تقدم. الحكم الثالث أنه لا يأتيها زوجها في هذه المدة، وذكر ولم يذكره المصنف أنه لا يطأها زوجها في هذه المدة. أي نعم. تفضل الشيخ. قال: وهو أي النفاس كالحيض فيما يحل كالاستمتاع بما دون الفرج، وفيما يحرم به كالوطء في الفرج والصوم والصلاة والطلاق بغير سؤالها على عوض، وفيما يجب به كالغسل والكفارة بالوطء فيه، وفيما يسقط به كوجوب الصلاة فلا تقضيها. غير العدة فإن المفارقة في الحياة تعتد بالحيض دون النفاس، وغير البلوغ فيثبت بالحيض دون النفاس لحصول البلوغ بالإنزال السابق للحمل، ولا يحتسب بمدة النفاس على المولي بخلاف مدة الحيض. يريد أن يقول هنا: هل حكم النفاس كحكم الحائض أم هناك فرق؟ قال: نعم، هناك أوجه يتشابه فيها حكم النفساء مع حكم الحائض، وهناك أوجه يختلف فيها حكم هذه النفساء عن الحائض. قال: وهو أي النفاس كالحيض. سيتكلم الآن عن أوجه التشابه. فيما يحل كالاستمتاع بما دون الفرج، فالحائض يجوز أن يستمتع بها زوجها بما دون الفرج، وكذلك النفساء. وفيما يحرم به
كالوطء في الفرج، فإنه يحرم الوطء في الفرج، والصوم والصلاة والطلاق بغير سؤالها على عوض. وذكرنا هناك أيضا أحكاما لم يذكرها هنا: مس المصحف وقراءة القرآن والطواف. هذه الأحكام تحرم بالحيض وتحرم أيضا بالنفاس: مس المصحف وقراءة القرآن والطواف. وفيما يجب به كالغسل والكفارة بالوطء فيه، فالحيض من موجبات الغسل، وكذلك النفاس. والكفارة بالوطء فيه: إذا وطأ الرجل امرأته وهي حائض وجبت عليه كفارة دينار أو نصفه، كما هو تقرير المذهب. يقول وكذلك النفاس، وإن كان في النفاس خلاف: هل يأخذ حكم الحيض في مسألة الكفارة؟ فمن وطأ المرأة وهي نفساء هل تجب الكفارة أم لا؟ أيضا هذا فيه خلاف، يعني فيه في المذهب وجهان. وفيما يسقط به كوجوب الصلاة فلا تقضيها: الحائض غير مخاطبة لا بأداء الصلاة ولا بقضائها حال حيضها، وكذلك النفساء، فهي حال نفاسها غير مخاطبة لا بأداء الصلاة ولا بقضائها. ثم ذكر هنا ما تختلف فيه، قال غير العدة، يعني هذا وجه تخالف فيه النفساء الحائض. فإن المفارقة في الحياة تعتد بالحيض، يعني من فارقها زوجها حال الحياة تعتد بالحيض دون النفاس. وهذا ظاهر، يعني التي يطلقها زوجها وهي حائض يعني من ذوات الحيض، وليس المقصود أن يطلقها وهي حائض، فإن هذا طلاق بدعي وإن كان يقع في المذهب. ومثل النفساء كذلك، يعني لا يحرم أن تطلق النفاس حال نفاسها، ولكن يقع، لأن الفقهاء رحمهم الله يذكرون أن الطلاق سني وبدعي في الوقت وفي العدد. فسني في الوقت بأن يكون في حال طهر لم يجامعها فيه، وفي العدد بأن يكون طلقة واحدة. فلو خالف في الوقت أو في العدد فإن فعله محرم ويقع. هذا على المذهب. ما معنى غير العدة؟ يعني أن الحائض تعتد بالحيض ب3 حيض، لكن لا يرد هذا في النفساء. ما نقول أن في امرأة تعتد ب3 مرات يحصل لها هذا النفاس، هذا غير وارد. الأمر الثاني وغير البلوغ، يعني أن البلوغ يحصل بالحيض لكنه لا يحصل بالنفاس. لماذا؟ قالوا لأن النفاس ثمرة لما قبله، فالنفاس ثمرة للحمل، والحمل ناتج عن الوطء والإنزال، فقد حصل البلوغ بالإنزال السابق، وهذا لاحق. قال ثالثا ولا يحتسب بمدة النفاس على المولي بخلاف مدة الحيض. في باب عند الفقهاء اسمه باب الإيلاء، وهو من حلف ألا يطأ امرأته 4 أشهر. فالإيلاء يقع الحسبة فيه بالحيض، ولكن لا يقع الاحتساب فيه بالنفاس. قال ولا يحتسب بمدة النفاس على المولي بخلاف مدة الحيض، فمن حلف ألا يطأ امرأته 4 أشهر فإنه يحتسب هذا بالحيض. طيب لو كانت يعني شو المقصود هنا؟ لو حلف رجل ألا يطأ امرأته 4 أشهر فهو سيتركها 4 أشهر، لو تخلل هذه 4 الأشهر حيض هل هي تؤثر في المدة؟ لا، هذا معنى هذه المسألة. لو تخلل هذه 4 الأشهر حيض فإنه يعني هذا الحيض غير مؤثر في المدة. ولا يرد هذا في مسألة النفاس، تفضل. وإن ولدت امرأة توأمين أي ولدين في بطن واحد فأول النفاس وآخره من أولهما كالحمل الواحد، فلو كان بينهما 40 فأكثر فلا نفاس للثاني. ومن صارت نفساء بتعديها بضرب بطنها أو بشرب دواء لم تقضي. يقول الآن كيف نحكم على امرأة ولدت توأمين؟ وإن ولدت امرأة توأمين أي ولدين في بطن واحد فأول النفاس وآخره من أولهما. يعني لو قلنا بأنها اليوم مثلا تاريخ كم؟ 11، اليوم 11 ولدت التوأم الأول،
ثم بقيت 10 أيام وولدت التوأم الثاني. متى نحكم بأول النفاس؟ من الأول اللي هو من يوم 11. متى نحكم بآخره؟ باعتبار الأول، أي نعم. فإذا أمضت 40 يوما من يوم 11 حكمنا بأن نفاسها انتهى. تقول الثاني ما مضى عليه 40 يوم، نقول لا، العبرة، وهذا معنى قوله فأول النفاس وآخره من أولهما، يعني نعتبر أول النفاس وآخره من أول هذين التوامين. ومن قال فلو كان بينهما 40 فأكثر فلا نفاس للثاني، يعني لو كان بين التوأمين 40 يوم، 11 ربيع الأول أتت بالتوأم الأول، واستمرت 40 يوم وأتت بالتوأم الثاني بعد 40 يوما، يعني في 21/5، قال فلا نفاس للثاني، يعني أن مدة النفاس انقضت بالأول، وما يكون وما تراه من دم مع الثاني فهو دم فساد وليس بدم نفاس. ومن صارت نفساء بتعديها بضرب بطنها أو شرب دواء لم تقضي. لماذا أتى بالمسألة هذه هنا؟ ومن صارت نفساء بتعديها بضرب بطنها أو شرب دواء لم تقضي. إيش معنى لم تقضي؟ أيوة، لا نلزمها بالقضاء ونحوه. يريد أن يقول هنا النفاس يحصل بغض النظر عن سببه، سواء جاء بسبب مباح أو بسبب محرم. فهذه المرأة لما أجهضت حملها وتعدت على هذا الحمل، فهذا الفعل منها محرم، ليس كذلك؟ نحكم بأنها نفساء ولا ما نحكم؟ نحكم بأنها نفساء. طيب، لماذا أنتم فرقتم بين هذه المسألة وبين مسألة مثلا من سافر سفر معصية فلم ترخصوا له، وهنا رخص لها في ترك إيش؟ أيوة، في ترك الصوم والصلاة. قالوا هي تعدت بالجناية على الجنين، أما الدم فقد خرج نتيجة للجناية على هذا الجنين وليس لها سبب فيه. هذا معنى قوله أو قوله ومن صارت نفساء بتعديها بضرب بطنها أو شرب دواء لم تقضي. فهو يريد أن يبين هنا أن أحكام النفاس تثبت بغض النظر عن السبب الذي أوصل إلى هذا، مباحا كان أو محرما، وأن هنا فرق بين هذا السبب وإن كان محرما وبين الأسباب المحرمة التي ذكرناها بأنه لا يستبيح بها الرخص، أما هذه فيستباح بها هذا الأمر. والله أعلم، وصلى الله على محمد.